السلام عليكم مشاهدين قناة نادية مربوحة، مساء النور. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. هذا النهار جينا خرجنا للعروبيه، جينا للطبيعة وبقاو معنا نوريكم الطبيعة ديال القرية ديالنا الجميلة. انتم مع الربيع، انتم ها شوفوا تبارك الله الربيع، الطبيعة كي دايرة الخضوريه. غنمشيو دابا للبحيره ديالنا حنا. شوفوا البقاقيل، شوفوا البقوله كي شاده من السما للارض ونقيه، ما فيهاش لا كلاب لا حمير لا حشاكم لا حتى شي حاجة. هانتوما شوفوا تبارك الله الربيع، هانتوما شوفوا تبارك الله الطبيعة. شوفوا والحريقه كلاتني كتقرص مع غير السبرديله، خصك تكون لابس هنا البوط. ها هانتوما يا خطره تبارك الله ما شاء الله الربيع كثير هاد العام. هنايا تنقطعوا البقوله، غير بقيت تما باش ما تجيكش الحريقه المصورة، بقيت تما باش ما تجيكش الحريقه. كثيرة الحريقه. هانتوما نحيدوا البقوله طرية تبارك الله ونقيه، البحيرة ديالنا نقية ما فيها لا الكلاب تيدوروا ولا حتى حاجة، نقية البقوله وطريه، ولكن الحريقه فيها واو واو واو. تندوز مالي نمشي نجيبها من اللي عاوتاني نتفني هذا نتفني هاد جوج شعيبيطات عندي شعيبيطات نتفني نتفاتني الشجرة ديال الكركاع. ايوا شفتوا ربي الحمد لله ضربنا بعدا الملوي مع قلبنا والخبز والزيت والحريشه والبيض البلدي داكشي ديال العربية يا سلام. وجينا نحيدو البقوله. ها نتوما ها نتوما اللي بغى شي ربطه نصيفط عليه اللي بغى. طيب نطلعوا دابا في الشجر نذكروا ايام الصغر. ناري هنايا شحال ديال الربيع. ايام الصيف ايام والله ما قديت نطلع العراش كي المعزه. همانو ونسيت هوا نبدا وجه خوان عيونو هذا نبدا وجهني ملفون. ها انتم هكا كنا كنعرشو. هوا يبي عيون ويزفلا ودنا يدماس يا ونبدا وجه. نحيد لكم الكرموس مازال ما طابش. هاد الكرموس كيحيدوه دابا، اللي بغاة يديرو كيفورو كيدير به البقوله، وكاين اللي كيدير به الحريره. امي الله يرحمها كانت كدير به الحريره هكا خضر، كطيبو مع داك سميتو الزكزاو وتيطيب عادي. كتنصبو تدير البزار وشوية ديال الزيت وشوية ديال سميتو وكتدورهم بالطحين وكتشرب. هذه هي الحريره الصحراوية كيصاوبوها بهذه، راه déjà درتها في القناة. قطعي هذا الفيديو ديالكم. يلا تبعيني تبعيني صافي. شوفوا الدنيا تبارك الله الربيع. فين واصل ليا. هانتوما ما شاء الله يا ربي على الطبيعه، ها الوريدات. هانتوما. ونعم، انا جايه، انا جايه. شوف الربيع، هنجي وحصلنا هنا في الربيع، وصل لينا الودنين. حيدوا واحد الرنجه. الله. انا الصفر وانتي البيض. قطعي، ديري شي تصويره دابا، قطعي الفيديو، ديري شي تصويره. يلا. بلاتي نقاد، بلاتي طلعت التصويره اللي كيطيحوا. صافي. انت بلاتية. لا لا لا، سيري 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 من هنا، سيري. بلاتي علينا فاطمه، فاطمه هاي بعيدة شوية علينا، سيري غطيه سيري. غاقنا. شوفوا مر عند كاينش البلوط، الشجر ديال البلوط، ها الغابة. العرعار اختي، خصني العرعار. العرعار كاين في الغابة. انا بلوطة. دابا نص مولات اللبن نجيبو لك الا بغيتي. شدي لي خالتي نادية. ها راه خالي، ها. كون بعيد علينا وما نخ دوزو من الهي باش ندوزو. الغابة ما كاينش هنا، كاين جهة البوليسية. عرفتي علاش شدوك البوليسية عليه؟ وها الفران التقليدي، ما طيبناش اليوم الخبز فيه. ها انتم، ها الفران التقليدي. ولا ديالو. دخلي الفران التقليدي. ها انتم، طيبناش اليوم فيه الخبز حيت لقيناهم طيبوا الخبز. ها انتم هنايا، شوفوا هنايا الزعتر، تبارك الله ما شاء الله. خاص غير الماء. ها شوفوا، ها انتم هنا الزعتر، ها خضر قزبور، طبيعة. هانتم الحيرة ديالنا مسكينة كدايرة بالربيع، تبارك الله ما شاء الله، شحال زوينة. شوف كلها تبارك الله بقولة. خلو هاد الكلب هذا من الصباح هو ينبح علينا، ما عرفناش. نتوما منا الغابة، ها انتم. وصافي احنا دابا وصلنا لنهاية الفيديو، غادي نمشيو بحالنا. وصلنا لنهاية الفيديو ديال هذا النهار. درنا معكم جولة في الطبيعة. زيدوا دعموني ب les likes وبال partage، بارطاجيو القناة ديالي، شوفوا لي les vidéos، زيدوا شجعوني، والى اللقاء في فيديو اخر. مع السلامة.